البشر أنت الخالق والختم، فأنت خلصتها من شر الأصنام وبك طرمتها عبر دمك الكريم بمشيئتك اللائقة بالله، فترفع بمتعة الإيقونات الشريفة وإياك تمجد بإيمان متهللا. ما قد درست عقيدة الرأي المستقيم من بعد أن قطعت أشواك الرأي الخاطئ، ثم رحبة مزارع الإيمان بأمطار أقوالك، لذا قدمت لله سنابلك مضاعفة إلى مئة. إفرح عميل الرب الحياة، إفرح يا ناصر العبادة الحسنة، أنت باب من هنا لجو الفردوس، سببت لنا السرور وأعطيتنا كل خير، أبدت اللعنة وضمحلت سلطان الموت ورفعتنا من الأرض إلى السماء. نحو الله ما قعدت ما في الدنيا من تشويش وقلق، متخذا صليبك تابعا الضابط الجميع بقبضتي، معبدا الجسد وهو لا ينقض للعقل بنسكك وباقتدار الروح. إنما اقترفتي من الخطايا قديما، استطاع منعك أن تشاهد الأشياء